مرحبا حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير يا رب. اليوم عصير بطيخ سهل ولذيذ ويفيدنا بهالحر، الجو كلش حار. بالبداية راح نجيب بطيخة نقسمها نصين، البذور كليتها نشيلها بالخاشوقة على حدة ونبدي نسويها شيافة. قطعنا البطيخة شيافة، نتخلص من القشر مالتها مثل ما واضح بالفيديو. والنص الثاني هماتين قطعه إلى شيافة، وأيضا نشيل القشر مالتها ونبدي نثرمها مكعبات أو مربعات حتى يسهل علينا بالخلاط. بعدها راح نجيب الخلاط، نضيف كل كمية البطيخ اللي خليناها. راح نضيف خاشوقتين من الشكر، الشكر حسب الذوق، تحبوها حالي كلش أو لا، وخاشوقتين من الحليب الطوز وقلاص مي. نشغل الخلاط إلى أن ينخلط كل البطيخ الموجود بالخلاط. أكيد قلاص نحط عليه ثلج. شوف هنا كل الثخين نقدر احنا نخففه للعصير مالت البطيخ. طيب ومنعش ولذيذ. اتمنى عجبكم الفيديو، لا تنسوني باللايك والتعليق الحلو، اتمنى تشتركون بالقناة. نورتوني.